اهلا بيكم معايا في وصفه جديده من مطبخ وي. اكلتنا النهارده اكله للناس الاكيله بتوع ميدان الجيش وميدان الحسينيه وباب الشعريه، الناس اصحاب المزاج العالي اللي بيحبوا الاكلات الشعبيه البلدي بتاعتنا. اكلتنا النهارده هي لحمه الراس الضاني بكل حاجاتها بمشتملاتها. معانا الفشه بتاعه الخروف، معانا الكرشه بتاعه الخروف، معانا كمان العصبان او الممبار او المصران بتاع الخروف. هنعمل اكلتنا النهارده، هنشوف تركاتها وهنشوف هنعملها ازاي وكل التفاصيل بتاعتها. دلوقتي انا معايا 2 راس ضاني، ومعايا المخ طبعا بتاعهم، ومعايا الفشه والكرشه والممبار. اول حاجه دلوقتي هروح اعملها، هنروح للبوتاجاز نحط الروس تتسلق معانا هي والفشه والكرشه. هروح للبوتاجاز وارجع لكم. رجعت لكم تاني. انا كل اللي انا حطاه زي ما انتم شايفين، طبعا هي حله كبيره شويه بس هي لازم تكون كبيره عشان تكفي حجم الحاجه اللي هنسلقها فيها. مجرد ميه هنحط عليها ملح، هنحط معلقه ملح حلوه، وهحط فلفل اسود، وهضيف البصل والطماطم بتوعنا بالشكل ده. طبعا انا هعزل المخ انا بعمله لوحده ما بيتسلقش مع الروس. بسم الله. هاخد الروس بتاعتي وزي ما انتم شايفين الروس اهي. طبعا انا خليت راجل كسرها ونضفها وانا جيت غسلتها كويس جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب الراس او الروس بتاعتي تتسلق كويس جدا وتستوي، وبعد كده بعد ما هتستوي دلوقتي هضيف معاها الفشه. الكرشه انا ما بسلقهاش معاهم عشان انا ما بحبش طعم الكرشه يدي على طعم الاكل بتاعي. هنضيف دلوقتي فشه، هسيبهم يتسلقوا وهحط الكرشه تتسلق لوحدها في حله تانية، ولما يبدا يتسوي الاكل هرجع. رجعت لكم تاني. انا دلوقتي حطيت الرز زي ما انتم شفتوا تتسلق، وحطيت الكرشه في حله تانية عشان خاطر تتسلق هي كمان في نفس المكونات اللي احنا حطيناها، بصل وملح وفلفل وطماطم. هخليها بس تاخد غلوه في الحله التانية لغايه ما تستوي نص ساعه، وبعد كده هنقلها مع الحله التانية بس تكون نزلت كل الزفاره اللي فيها. هنقلها في نفس الحله اللي فيها الروس والفشه بتاعتنا. دلوقتي احنا هنعمل العصبان او الممبار او الفوارغ بتاعه الخروف. انا دلوقتي معايا رز، نص كيلو رز، ومعايا 3 بصلات كبار، ومعايا طماطم بردك 4 كبار. مفروض طبعا كان يبقى معايا كمان خضره شبت وبقدونس وكزبره، بس للاسف انا ما لقيتش النهارده في السوق، بس انا ما بحبش اعقد الامور. مفيش مشكله، هو ان شاء الله بردك هيكون كويس ومفيش مشاكل. بس عامه انا بضيف للخلطه دي بردك شبت وكزبره وبقدونس. هنضيف معلقه شطه حلوه، طبعا دي حسب الرغبه. هضيف حوالي ربع كوبايه زيت، دي بتخلي الرز بتاعي بيلمع وبتخليه طري كمان لما بيستوي داخل الممبار. هضيف ملح، طبعا الملح حسب الرغبه، بس انتوا عارفين ان المحاشي بتحب ملح كتير لان هي بتتسلق في ميه، فبالتالي الملح بيقل شويه، فلازم نحط كميه ملح كويسه، ونحط شويه ملح فلفل صغيرين اسود. الطريقه دي انا مش عايزه بس الفلفل يكححنا تاني. هقلب كل المكونات بتاعتي بالشكل ده. طبعا لو كان فيها كمان خضره شبت وبقدونس وكزبره كانت بتبقى رهيبه، بس للاسف ما لقيتش. وعامه هي كده كمان بتبقى لذيذه جدا لان كميه البصل اللي انا بضيفها بتكون كتيره جدا، ودي اهم حاجه في الممبار او العصبان
ان انتوا تزودوا كمية البصل ساعات بعمله شرايح، ساعات بعمله مبشور كده، مفيش مشكلة ايا كانت الطريقة، بيكون طعمه لذيذ وبيسكر الوصفة جدا وبيخلي الاكلة دي في منتهى الجمال. وكمان الممبار الصغير دوت انا بعمله برضه بطريقة تانية، هعمل لكم ليه حلقة ان شاء الله، بالبرغل وباللحمة المفرومة، بيكون تحفة. بنجيبه زي ما انتم شايفين بالشكل دوت، بيكون منقوع في ملح طبعا. انا بمسك طرف من الاطراف، لازم انقعه في ميه شويه عشان هو الملح بيبقى منشفه جدا. واحاول طبعا ان انا افتح الطرف بتاعه، زي ما انتم شايفين هو قد ايه صغير. الحمد لله توصلنا للفتحه بتاعته. انا بحشيه عن طريق القمع، بحاول ادخل بسم الله بالميه، بمسك بايدي كده وبنزله القمع بتاعي بالشكل ده. طبعا انا هقص القطعه اللي هشتغل بيها، وبتاني ابل ايدي ميه وانزله زي ما احنا شايفين كده. انا بس عشان مش مالكه بنشد بالشكل دوت بالميه، بنزله لتحت، نمسكه من فوق وننزل بايدينا ونبل ايدينا ميه وننزله. معلش هي عمليه ممله شويه، بس بصراحه في النهايه بيكون لطيف. وطبعا بعمل الكميه بتاعتي كلها بالشكل ده. تاني ادخله كله بالشكل دوت. بتاني ادخله كله لغايه ما ادخل كل الصباع بتاعي او الفرع بتاعي بالشكل دوت، بدخله في الفتحه بتاعه القمع بتاعي. سامحوني اذا كانت العمليه ممله، بس هو شغل البيت كله محتاج صبر. كمان وانتي قاعده كمان بيكون اسهل، يعني غير ما تكوني واقفه. خلاص كده، خلاص انا دخلت الفرع بتاعي كله. بجيب زي ما احنا شايفين، بدخل المعلقه بتاعتي زي ما احنا شايفينها، ببدأ ادخل بالشكل ده واشد. زي ما احنا شايفين، بس اجيلكم من زاويه كويسه تشوفوا بيها. بدخله بشد كده، بنزل بشد طبعا لتحت بايدي التانية الشمال، يعني بنزل الرز بايدي اليمين وبشد من تحت كده. دي معايا برضك بشدها كده عشان انزل فيها. بالشكل دوت بتكون ده شكله زي ما احنا شايفين. بقعد طبعا ابططه شويه، ما ينفعش يكون محشي جدا، لازم يكون بس جزء فارغ فيه. لازم ابططه بالشكل ده، ناخد بالنا انه يكون يدوب بصوا محشي بس كده، ما يكونش تخين جدا عشان ما يفرقعش مني واحنا بنسويه. بيكون ده شكله. بحشي كل الكميه اللي معايا بنفس الطريقه دي، وبعد كده هنروح عشان نسلقها. هكمل كل كميتي بالطريقه دي، ولما اخلص الحشو هرجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما انتم شايفين هي الراس بتاعتنا خلاص الرز بدأت تستوي بالشكل ده.
بس لسه شوية بس اللي استوت معانا خلاص الفشة. هصفيها من الشوربة وهطلعها هقطعها عشان نحمرها بعد كده. ونقلت كمان الكرشة خلاص، بس الكرشة لسه ما استوتش. قربت خلاص الرز بتاعتنا تستوي، بس لسه فاضلها تكايه صغنطوطه. سيبها تاخد راحتها في السوا خالص، مفيش مشكله. هرجع لكم تاني بقى عشان نقطع الفشه ونشوف الممبار بعد ما اتحشى بقى شكله ايه. زي ما احنا شايفين دي كميه الممبار اللي طلعت معايا من الحبه اللي احنا عملناهم. وده المخ، حطيت عليه معلقتين سمنه صغيرين، وهحط عليه رشه ملح ورشه فلفل اسود، وهدخلهم الفرن. بتبقى لذيذة جدا الطريقة دي على فكرة مع المخ الكندوز او الضاني، مفيش مشكلة. رشة ملح بسيطة عشان ما يحدقوش قوي، ورشة فلفل بردك وزي ما اتفقنا معلقة سمنة او معلقتين سمنة صغيرين، وهدخله الفرن يدوب يتسخن ويستوي. وبعد كده لما يستوي هرجع لكم. بس قبل طبعا ما افصل معاكم، عايزين نقطع الفشه. هي لسه سخنه بس مفيش مشكله. الفشه انا طبعا بقطعها زي ما انتم شايفين كده شرايح بالشكل ده. وبعد كده بحمرها في الزيت. وفي ناس بيعملوا لها بصل وثوم وفلفل الوان ويشوحوها معاهم، بس بصراحة انا بحبها سادة بس محمرة في الزيت. شايفين هي استوت وبقت ما شاء الله عليها زي الفل بالشكل ده. هقطع كل الفشه اللي معايا بالشكل دوت، وبعد كده هنحمرها في الزيت. بس دلوقتي هنروح للبوتاجاز عشان نحط الممبار في الميه بتاعته. رجعت لكم تاني وانا بس حطيت ميه تغلي على النار. بنجيب الممبار بتاعنا زي ما احنا شايفينه، الجزئين اللي تحت دول هم اول جزئين بنزلهم بسقطهم في الميه علشان الميه السخنه تبدا تقفلهم. وبعد كده بسقط السجق بتاعي او الممبار او العصبان ايا كان اسمه او الفوارغ. يعني هو في كل دولة بيكون لي اسم مختلف عن الدولة التانية ويتعمل بطريقة مختلفة. انا شخصيا بعمله باكتر من طريقة، اللي هو الضاني دوت والكندوز بردك العجالي. هسيبه طبعا يتسلق وياخد سواه، بس طبعا ناخد بالنا لان دوت ضعيف ورقيق جدا، ما نسيبوش مده طويله. ناخد بالنا بس يدوب بس مسافه سوى الرز. وبعد كده بشيله على طول لاني لسه هحمره. وعلى فكره ممكن يتقدم كمان وهو مسلوق، يعني في بعض المطاعم كتير بيقدموا الاكله دي، بيقدموا الممبار وهو مسلوق بس مش بيحمروه. بالشكل دوت. وابدا اقلب زي ما انتم شايفين. خلاص هو بدأ يضم نفسه. هنسيبه لغاية ما يستوي بالشكل دوت. وده كمان دخلنا المخ في الفرن علشان خاطر يستوي. لما تستوي اللحمة ويستوي الممبار ويستوي المخ هرجع لكم علشان خاطر نقطع لحمة الراس مع بعض
ونحمر الفشه مع بعض وهنشوف اذا كنا هنحمرها ولا هنحطها مسلوقه حسب طبعا رغبات الموجودين. رجعت لكم تاني وخلاص اللحمه بتاعتي استوت والممبار كمان استوى والمخ كمان طلعته من الفرن. دلوقتي انا معايا دلوقتي معلقه سمنه صغيره جدا وعليها شويه توم مفروم. هنعمل طشه للشوربه اللي هنقدمها مع الاكله بتاعتنا. يا دوب بس هقلي او هشوح التومه بتاعتي في قطعه من السمنه صغيره. شوية رشة بس كده من الكزبرة الناشفة. يا دوب بس تاخد لون ذهبي حلو وتصفر بس. وعلى طول هناخد الشوربة بتاعتنا الجبارة دي بسم الله وهننزلها على طشة التومة. طبعا انا لو ما عملتش الممبار كنت هعمل فتة ورز، لكن النهاردة انا عملت ممبار فبالتالي انا مش هعمل فتة، لكن انا عندي رز بردك مفيش مشكلة. فاللي عاوز رز هياخد من الشوربة دي ويحط عليه. بملى طبعا الكزرولة بتاعتي كلها بالخلطة دي. واللحمة خلاص هطلعها عشان اقطعها. كده خلاص الشوربة بتاعتنا خلاص جاهزة وتمام. هقفل عليها خلاص وهروح اوريكم دلوقتي الممبار والمخ شكلهم ايه. وده المخ بتاعنا زي ما انتم شايفينه استوى خلاص بقى ممتاز. لسه سخن بس البايركس بتاعي. احنا لو فتحنا من جوه خلاص هو استوى. والصوص طبعا اللي نزل منه مع الملح والفلفل والسمنه بيكون ملوش حل. الممبار بتاعنا اهو بردك زي ما احنا شايفينه قد ايه طري وحلو ومستوي. ممكن نقدمه كده وممكن نحمره. دلوقتي هروح اجيب اللحمه عشان نقطعها. رجعت لكم تاني. دي اللحمه بتاعتنا اهي زي ما انتم شايفين. طبعا انا بخليها من كل العظم، بشيل العظم كله. هي لسه سخنه بس انا بشيل العظم كله بردك. وبنقطع بالشكل دوت. وباجي بقطع طبعا قطع. بخليها من العظم وبقطعها زي ما انتم شايفين بالشكل ده قطع لحم بس. بالشكل ده. وبرصصها في السرفيس بتاعي.
كلها بقطعها القطع زي ما احنا شايفين، بتتقدم بالشكل دوت متقطعه. بفصصها من العظم طبعا، وبكمل تقطيع كل الراس بتاعتي بنفس الطريقة دي، والكرشة كمان بتتقطع شرايح رفيعة. وحطيت كمان الفشة والممبار على النار يتحمروا. هقطع طبعا كل الكمية بتاعتي وهرصصها لكم في السيرفيس وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد ما قطعنا اللحمه. انا ما كنتش عارفه اقطعها بصراحه لاني كنت واقفه في زاويه مش مظبوطه. قطعنا اللحمه وقطعنا الكرشه وحمرنا الممبار وحمرنا الفشه والشوربه بتاعتنا والمخ بتاعنا. دي اكلتنا النهارده، يا رب تعجبكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من ويك.